هذه القناة الحاضرة معنا، الحاضرة بكاميرتها السوداء الحزينة على واقعة كربلاء التي تهمس بإذن كل متلقي للشعر الشعبي العراقي حتى أصبحت همسات. ننتظر من هو الحبيب الآخر، ننتظر من هو المبدع الآخر. أنا وأنتم أيها الأحبة إلى ذلك الشاعر، لكل شيء حدود، للطيبة حدود، للصبر حدود، للإبداع حدود. إلا إبداع هذا الشاعر فلا توجد به حدودا أبدا، إنه يخترق جميع المسافات ويدخل إلى جميع الأماكن حيثما يشاء. من عائلة شعرية بحتة، الحبيب المبدع الحسين اللامع مصطفى حرب، فليتفضل مشكورا معفوفا بذكر محمد وآل محمد. خير الأعمال والصلاة على محمد وآل محمد. خدمة الحسين الحاضرين جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقبول الأعمال صلاة تليق بمحمد وآل محمد بأعلى أصواتكم. السيدة زينب عليه السلام عند المسير إلى الشام تنظر إلى الرؤوس قائلة: إيه خويا الزلم بالحرب منك نام، تختار الرماح الحادة وسادة، الحرب سهرة عفة، سهرت عفا ونومة مخاد الريش، تفشل ما تلوق الرقبة السادة. اخوتي اي خويا الزلم بالحرب منك نام، تختار الرماح الحادة وسادة، الحرب سهرت عفا ونومة مخاد الريش، تفشل ما تلوق الرقبة السادة. وخوت شماعلة وفوق الرمح يحلون، المكان الناس ما ترتاح بقادة، لو ما روسهم كان النجم ما صار ولا يتعلق بجيد السما قلادة. قادمكم لو ما روسكم كان النجم ما صار ولا يتعلق بجيد السما قلادة، استلذ بموتكم ما دام على القاع، عدوكم رايح اشعل نار ضفادة، امنا طبا ما اخاف ان روسكم وياي ويزيد حد يحجي بحضرة سيادة. امنا طبا ما اخاف ان خادم امنا طبا ما اخاف ان روسكم وياي ويزيد حد يحجي بحضرة سيادة. وانا معان انا معان امنا طب محزمة بتاريخ، وشيلا علي وياي وافتح جلاده واقول له ابلع لسانك. وانا معان من طب محزمه بتاريخ، وشيلا علي وياي وافتح جلاده واقول له ابلع لسانك يزيد، ابلع لسانك لا يطول وياي لا يحجي لابوي محرر اجداده، مكانك مو شلب لاهل الصدر محجوز، ما حد غيرهم يقعد على اشداده، مكانك مو شلك لاهل الصدر محجوز، ما حد غيرهم يقعد على اشداده. قصرك ما يخوف النطق لله حسين، وقت خلى الظلام على الضوء مادة، قصرك ما يخوف النطق لله حسين، وقت خلى الظلام على الضوء مادة. من قالوا لي طاحه وقلت خوت ضماد، ونزيف الجرح يكثر لا بطل ماده، قالوا لي ابن خوك اول نحر مذبوح، قلت الزين بالدم يكتب امجاده. ما مستغربه ولا مستغربه القائد المثل حسين اول ما يقدم بالوغى ولاده، ما مستغربه القائد المثل حسين اول ما يقدم بلوغ اولاده. قالوا لي المخيم، قلت لهم طاح احتراما للجفوف الدقه تاتاده، قالوا لي احترق، قلت انا هذا بخور لكن عمري يبقى يشور رماده. ما
نكرمها بهدم من تمر بينا النار. انا بتوادم احلى الضيف نشاده، هل حتى العدو هم طاشين صماد؟ ابوي الطبر راسه ماكل بزاده من صار الفزع، هلي حتى العدو هم فارشين صماط. ابوي الطبر راسه ماكل بزاده من صار الفزع، سولفت ويا حسين قلت له الموت صابر قابكم ناده، الطفي يريد دمك وانت بن شريان، وعطيت الدم سنينه وعدها لعاده. من صار الفزع خادم من صار الفزع، سالفت ويا حسين قلت له الموت صبر قابكم ناده، الطفي يريد دمك وانت بن شريان، وعطيت الدم سنينه وعدها لعاده. موت الحق حلو، موت الحق حلو، من يمر نطيروس ومن يشبع نكرمه بشارب زياده. الطفي يريد دمك وانت بن شريان، وعطيت الدم سنينه وعدها لعاده. موت الحق حلو ومن يمر نطيروس ومن يشبع نكرمه بشارب زياده. افلح من صلى على محمد وال محمد. ولان الطف هو امتداد لكل الثورات، ولان العراق وشهدائه هم امتداد لدم الحسين عليه السلام، قصيدة إلى وطني، وطن ما بيك غير الدم، وطن ما بيك غير الدم، تظل لاوين تتطشر وما تلتم. يا مبيوك الظهر، يا مبيوك الظهر والبايقك كاشخ، يا مبيوك الظهر والبايقك كاشخ، لا يمشي بجدن مسرح ولا من باقك تلثم. هضم وصدور ظلمك طفح بيها الغيظ، وللحرية صوت بروسهم حشم، وصدر صاح الصدر خلي الفشك يجويك، الصدور طالبت بصلاح ما تسلم اللي يريد يعيش. صدر صاح الصدر خلي الفشك يجويك، الصدور طالبت بصلاح ما تسلم اللي يريد يعيش. مثل حسين لازم صدره يتهشم، الفائر اللي يريد يعيش مثل حسين لازم صدره يتهشم، الثائر لازم يغازل الثورة بروح ويسمعها نشيد الموت ويطيح قبالها مهندم، وهي الثورة من تشوف دم يسيل تتبسم. وطن من طعنة وجيوبك عصابة قوط، لضمنا لك عمرنا بخيط وبدمنا نصبغ بينك. وطن من ضعف دورناك لحد ما فحطت الوينك، وطن من طعنة وجيوبك عصابة قوط، لضمنا لك عبرنا بخيط وبدمنا نصبغ طينك. وطن من ضعت دورناك لحد ما فحطت الوينك، ونذرنا لك نذرنا لك ورد، نذرنا لك ورد 20 يم 20 من نباقة سنينك، نذرنا لك ورد 20 يم 20 من نباقة سنينك. وطن شنه المحبة بيننا وبينك، شنه المحبة بيننا وبينك، أنشدك أنشدك من نموت عليك، هم تنصفق نهرينك وهم تنشف دلالك غيظ وتدخن دواوينك. وطن ليش احنا بحر قابنا نحدد سجاجينك، يا شامخ بعض ولدك ليش تمشي بسب جوارينك، لكن يا شامخ يا شامخ بعض ولدك ليش تمشي بسب جوارينك، لكن يا وطن مبخوت مبخوت ما تفرغ ميادينك، زلمك تنشمر لك فول من تنعاد 20ك، لكن
يا أطل مبخوت ما تفرغ ميادينك، سلمك تنشمر لك فول من تنعاد عشرينك، وما نخلص ولا نخلص مدام الملح متحزمات ووحدة حشم الخرب صوت حبلي وللوطن جيبي المناية. ما نخلص مدام الملح متحزمات ووحدة حشم الخرب صوت حبلي وللوطن جيبي المناية. شما تمر خطار نوقف لك وانت تصيح هلا بوقفة معازيبي. الشمس لو غثت عقالك نحشم عالشمس غيبي. عراق بزحمة الدخان نشتمك ها عذيبي. عراق بزحمة الدخان نشتمك ها عذيبي. وبونا شما تميلي يصيح سالم يا بعد.